في هذا الفيديو نهضروا على les classes و les ID. علاش نحتاجو هاد les ID و هاد les classes؟ نشوفو مثلا هادشي، مثلا page 3، actualiser ال site. عندنا ثلاثة ديال les H. المهم دابا عندهم نفس هادشي ديال دابا. هادشي اللي كنشوف ان نفس ال H1 كيجي بحال، شوف داكشي. المهم حنا بغينا داكشي يجي مختلف، les H يكونو مختلفين بيناتهم. اللي هي ال H1 دابا هما جا عندهم rien centré وكلهم بحال بحال. حنا بغينا غير وحدة، مثلا بغات هادشي. المهم نخدمو les identifiants، les classes. كنا خصنا نعطيوها واحد، ندخلو هاد ال H هادي في ال H في واحد ال classe ولا ال ID اللي بوحدها. مثلا هاد ال H1 هادي الاولى نخدمو عليها، نعطيوها واحد l'identifiant، غنكتبو ID égal deux double quotes، نجيو لهنا نكتبو مثلا، نسميوها، نعطيو سمية هنايا، نكتبو شنو par ولا نكتبو A، نكتبو B، نكتبو شنو ما بغينا. تما ديك السمية ديال ال ID. هنا باش منين كدير ال ID خصك دير، دابا بغيتي هاد power بوحدها اللي سميتها power، خصك غنديرو dièse. شنو ال ID؟ ديما ال ID كتبدا ب dièse في CSS. ونعطيو السمية ديالنا power اللي درنا تما. نحيدو هاد ال H1 باش انا غير uniquement داك ال H1 اللي سميتها power. عطينا ID power، هي جات غير هي بوحدها. دابا بغينا ندخلو عاوتاني على ال page 2، page 3 هادي لينا. نجيو لهنا نديرو، خصنا نديرو identifiant مختلف باش ما نديروش power. ولا درنا power تعطي داكشي اللي عند الاول. انا نديرو واحد ال classe، نخدمو les classes، نديرو هاد ال classe نسميوها مثلا الاول مثلا، نكوبيو هاد ال classe، نديرو هادي مثلا، هادي ال classe. غنمشيو ل سميتو fichier CSS، نكوبيو هادشي، نكوليو هنا ونجيو هاد ال power هادي نديرو point. Classe ديما كنديرو في الاول ديالها point، ال ID كنديرو في dièse. دابا نديرو السمية loser. دابا هادي درنا dièse، هادي point، classe point، ال ID dièse. طول الفرق بين classe، نبدلو، انا نديرها في نبدلو شوية في هادشي. Green، نديرو نبدلو ال couleur fond، نديرو pink. صافي، نشتريو هادشي، اكسياليزيو. ها هما تبدل لهم داكشي ديالهم لان درنا لهم classe ديك جوج، درنا لهم نفس سمية ال classe. هما خداو نفس، خداو داكشي ديالهم، بدلو. هنا نديرو 3 pixels. شتي خداو، كياخدو نفس في les نفس.